يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله جميعا من النار. إخواني الكرام، هذه الأيام المباركة أيام 10 ذي الحجة ورد فيها فضل عظيم من الله عز وجل، فينبغي للإنسان أن يغتنمها وأن يكثر فيها من الأعمال الصالحة وأن يجتهد في التقرب إلى الله بالعمل الصالح في هذه الأيام. بجملة ما ورد فيها ما في صحيح البخاري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قال: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. معنى الحديث أن العمل الصالح في هذه الأيام من ذكر وصلاة وصيام ودعوة إلى الله وقيام الليل وصيام النهار، إذا كل هذه الأعمال ما من عمل يتقرب فيه الله إلا هو أفضل حسب الجهاد في سبيل الله. نعم، وهذا فضل من الله عز وجل. فعلى الإنسان أن يتقرب إلى الله بالعمل الصالح في هذه الأيام كيفما كان، من صدقة كما قلنا وصيام وقيام وذكر وقراءة ودعوة إلى آخره. نعم، ومن جملة ما ورد في فضلها أن الله سبحانه وتعالى أقسم بها في قوله سبحانه: والفجر وليال عشر. قال بعض العلماء المراد بالليالي العشر هي 10 ذي الحجة، وذكرها الحق سبحانه وتعالى وسماها أيام معلومات، ويذكر الله في أيام معلومات. قال بعض المفسرين أن المراد بالأيام المعلومات هي 10 ذي الحجة. ويكفي أن الله سبحانه وتعالى جعل الحج في هذه الأيام بهذه، نعم، ظهر فضلها وعظم الأجر فيها عند الله، ولذلك الحج فيها يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه، يعني ممسوح الذنوب تماما. وفي الحديث الصحيح أيضا يقول: الحج والعمرة ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. حتى قال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الحج المبرور ما هو؟ هو الحج الذي لا رفث فيه ولا فسوق ولا جدال، هو الحج الذي رجع صاحبه بغير ما ذهب به، يعني كأنه ذهب بذنوب وأثقال من الأوزار والمعاصي ورجع مغسولا ويعني مطهرا كامل التطهير. هذا الحج المبرور، هذا وهو في هذه الأيام، هذا من فضل الله عز وجل في هذه الأيام. وأيضا في هذه الأيام يعني يوم هو يعني من صامه غفرت ذنوب سنتين. نعم، وهو يوم عرفة. يوم عرفة يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده كما ورد في الحديث الصحيح. إذن هذا من فضل هذه الأيام. وهذا اليوم يوم عرفة فيه كمل الدين. فابتداء الإسلام وابتداء نزول القرآن كان في ليلة القدر، وختام هذا الدين وكمال هذا الدين كان في يوم عرفة كما أخبر بذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكما قال الله عز وجل: نعم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذه الآية نزلت في عرفة يوم الجمعة. نعم، هكذا ورد في الحديث الصحيح. أيضا أن هذه الأيام
هي أيضا يعني فيها اليوم الأعظم، الحج الأكبر. الحج الأكبر هو يوم الأضحى، هذا هو في هذه من جملة هذه الأيام. وأيضا هي أيضا من الأشهر الحرم، كما قال الحق سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، وهي ذو القعدة وذو الحجة، هذا الشهر هذا، وذو الحجة والمحرم ورجب الفرد، هذه الأشهر الحرم. يقول الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ظلم النفس حرام في الأشهر الحرم وغيرها، ولكن يشتد حرمة في هذه الأيام لأن الأيام العظيمة. وكما يقول العلماء: المعصية يعني تتضخم بحسب المكان والزمان. فالمعصية في رمضان هي أشد من المعصية في غير رمضان، والمعصية في هذه الأيام في أشهر الحرم هي أشد منها في غير أشهر الحرم. نعم، فينبغي احترامها وتعظيمها لأنها عظيمة عند الله عز وجل. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، كما يقول الحق سبحانه وتعالى. ثم يا إخوان، إذن هذه الأيام كما قلنا في درس سابق ينبغي اغتنامها بأعمال صالحة، أولا بالتوبة إلى الله، ثم الإكثار من الذكر والإكثار من قراءة القرآن وقيام الليل في هذه الأيام، والإكثار أيضا من الأعمال الخيرية من الأعمال الصالحة، ومن جملتها الكرم، ينبغي أن يكون كريما في هذه الأيام. وثم يأتي إن شاء الله ونستقبل يوم العيد وهو الحج الأكبر. ويوم العيد إخواني عنده آداب. من آداب يوم العيد إخوان أن نصلي العيد ما هو في المساجد، وإنما ينبغي أن تصلى صلاة العيد في الصحراء. وهكذا حياة الرسول صلى الله عليه وسلم كلها كانت الصلاة في الصحراء، وكذلك الخلفاء الراشدون. وباتفاق العلماء أن أفضل وأجمل وأكمل هي صلاة العيد في الصحراء. وينبغي أن نخرج إلا لضرورة، لمطار أو لضرورة ما. فالرسول صلى الله عليه وسلم ما ثبت عنه أنه صلى العيدين في المسجد إلا في يوم مطير. وينبغي أن نخرج النساء والأولاد وحتى الحيض. نعم، تقول أم عطية رضي الله عنها: أمر بالرسول صلى الله عليه وسلم، أمرنا أن نخرج النساء والحيض وذوات الخضور، حتى النساء المحجبات كنا يخرجن في هذه الأيام، والعواتق حتى البنات يعني، وهكذا، لأنه مظهر العيد. هذه العبادة جماعية حتى يظهر فرحة العيد ويظهر الهيمنة للعيد، ونعم الهمة الكبيرة للعيد هو بالتجمع العظيم هكذا. ثم يا إخوان، صلاة العيد ما فيه لا أذان ولا إقامة ولا الصلاة جامعة. اعتاد الناس أن يقولوا الصلاة جامعة عند بيت الإمام، هذا ما ورد أبدا، ما ورد. الصلاة جامعة كان في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم قال عند صلاة الاستسقاء. أما في صلاة العيد ما في لا أذان ولا إقامة ولا صلاة جامعة ولا في صلاة، لا قبل الصلاة ولا بعدها، ولكن في الصحراء. إذا صلينا في المسجد، نعم، تحية المسجد لا بد منها، لأنه يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يركع ركعتين. بل قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد والإمام يخطب فلا يجلس حتى يركع ركعتين. هذا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم صحيح جدا جدا جدا. نعم. ثم يا إخوان أيضا يبتدئ فيه الذكر، يشرع في هذه الأيام، في أيام العيد، الإكثار من الذكر. بالنسبة إلى عيد الفطر يبتدئ من وقت رؤية الشهر إلى أن نصلي العيد ينتهي الذكر. وبالنسبة إلى عيد الأضحى
يبتدئ الذكر من صبح يوم عرفة، من صبح يوم عرفة إلى آخر أيام التشريق، يعني 3 أيام بعد العيد، ونحن نذكر الله عز وجل. اعتاد الناس أن يذكروا الله نعم بالذكر المعلوم وبعد الصلوات، لا ما هو خصوصا بعد الصلوات. هذه الأيام ينبغي الإكثار فيها من الذكر، لقوله تعالى واذكروا الله في أيام معدودات. أما جعلها بعض الفقهاء جعلها بعد الصلوات لأن الناس يلهون ويشتغلون، ما يشتغلون بشيء. فلذلك العلماء قالوا يا الإمام ينبغي أن يذكره، يعني عندما يسلم من الصلاة يذكر الله عز وجل، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إذا ما يذكروش في ذيك الوقت ما يذكر تمام. وإلا ذكر الله ينبغي تكون هذه الأيام كلها معمورة بالذكر، عمرا أنت ماشي في الطريق ولا في عملك ولا في البيت خارج البيت، لا تكثر من العمل، ولو كنت في شغل حداد نجار خياط كذا اذكر الله عز وجل، كثر من الذكر. ولو المرأة نعم سيدي كطيب المربيطة ولا كذا تقشر جعده ولا البطاطا ولا كذا وتذكر الله عز وجل. ينبغي أن نكثر من ذكر الله عز وجل في هذه الأيام. واذكروا الله أمر من الله عز وجل، واذكروا الله في أيام معدودات. وفي العيد قال ولتكملوا العدة، في العيد الفطر يعني ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إذا هذه الأيام زينة العيد ومن فرحة العيد أن نكثر من ذكر الله عز وجل، التكبير والتحميد والتهليل إلى آخره. ثم يا إخوان ثم يستحب إخواني المشي إذا جينا إلى المسجد أو إلى الصحراء نأتي من طريق ونرجع من طريق أخرى ليشهد لنا الطريقان، ما من شجر ولا حجر ولا مطر مرس عليه إلا ويشهد لك يوم القيامة. هكذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفعل. وينبغي في العيد إخواني الكرام أننا في عيد الفطر ما نفطر في البيت حتى نصلي ثم نفطر من العيد من الكبدة. كانت سنة الرسول صلى الله عليه وسلم أنه لا يفطر حتى يأكل من أضحيته، بخلاف عيد الفطر فكان عليه الصلاة والسلام عيد الفطر كان عليه الصلاة والسلام يفطر على ثمرات ثم يخرج إلى المسجد فهذه سنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا اجتمع العيد والجمعة سقطت الجمعة. من صلى العيد سقطت عنه صلاة الجمعة. غير يجي يصلي تبارك الله ما بغى يجي يصلي ليس بواجب عليه، لا يجب عليه صلاة الجمعة في غير العيد تجب. أما إذا صلينا العيد فالعيد يقوم مقام الجمعة. والرسول صلى الله عليه وسلم قال لما خطب عليه الصلاة كان العيد يوم الجمعة قال ونحن مجمعون، قال من أراد أن يأتي إلى المسجد لصلاة الجمعة فذاك، وإلا فنحن مجمعون لا يجب عليه. ووقع أيضا في عهد انعماس في عهد عبد الله بن الزبير كان خليفة المسلمين، وكان الأئمة هم الذين يأتمون بالناس، فصلى العيد ولم يأتي إلا في العصر، لم يخرج إلا في العصر. وكان الأئمة هم الذين كما قلنا يصلون صلاة العيد وصلاة الجمعة والصلوات الخمس كانوا يصلون هكذا. وهو ما خرج إلا لصلاة العصر ما خرج. فلما وصل الخبر ابن عباس رضي الله عنه قيل له أن عبد الله بن الزبير فعل يعني صلى العيد ولم يخرج إلا لصلاة العصر. قال تلك سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم، تلك السنة قال تلك السنة. والصحابي إذا قال تلك السنة معناه سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، كأنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني أصاب السنة يعني هذا هو الفعل الذي ينبغي فعله وهو من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا هو الذي عندنا يا إخوان. نتكلم بشيء مع الأضحية، على الأضحية، لأن الناس كلها كتفكر في الحولي، اللي شرا واللي ما شراش كيف فكر فهمتي ولا وكيشوف جيبه واش كاين عام بيسع هذا الحولي واش رخيص ولا غالي كذا الى اخره. نشوفوا حكم الأضحية مثلا، حكم الأضحية واش هي واجبة ولا سنة. أكثر
العلماء وجمهور العلماء يقولون إنها سنة وليست بواجب، حتى إن أبا بكر وعمر كانا لا يضحيان ليبلغ للناس بأن الأضحية ليست بواجبة، يبين الناس على أنها ليست بواجبة. لكن بعض العلماء، وعليه الإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد إلى آخره، لكن بعض العلماء قالوا إنها واجبة، ومنهم الإمام أبو حنيفة ومعه الكثير أيضا قالوا إنها واجبة. واستدل أصحاب الوجوب بأدلة، وأصحاب السنية الذين قالوا إنها سنة استدلوا بأدلة. فالذين قالوا إنها سنة استدلوا بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره. ففي هذه الأيام ما خصكش تقلم الأظفار ولا تحلق الشعر من جميع بدنك، من جميع بدنك ما تحلقش الشعر، ولكن هذا خاص بمن يريد يعني برب البيت، رب البيت، مش الأولاد والنساء في الدار ولا لا ما أمرنا بهذا. هذا يقطعوا الأظفار وحلق الشعر وكذا لا بأس، ولكن رب البيت والمسؤول، لأن الرسول يقول: وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك، هو هذا الذي يريد أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره، ما يحلقش الشعر وما يقطعش الأظفار في هذه الأيام. نعم، تشبها بالحجاج، يعني تشبها بالحجاج الذين هم محرمون. على كل حال يا إخوان، قالوا قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا أراد أحدكم أن يضحي، أراد، وكل أمر الإرادة. لو كان واجبا لقال كل واحد له أسرة يجب عليه أن يضحي ويجب عليه أن يمسك عن شعره وأظفاره، ولكن ما قال هذا، قال وأراد أحدكم أن يضحي. قالوا لما رتبه وركبوا على الإرادة دليل على عدم الوجوب. لكن الذين قالوا بالوجوب بماذا استدلوا؟ استدلوا أولا بقول الرسول صلى الله عليه وسلم لما بلغه أن بعض الناس ضحوا قبل أن يصلوا، قال الرسول صلى الله عليه وسلم أمرهم بالإعادة، قال من ذبح قبل الصلاة فليعيد أمر. قالوا ما أمرهم بالإعادة إلا لكون الأضحية واجبة. هذا واحد. ثانيا، ورد في الحديث الصحيح أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من وسع الله في رزقه، نعم، ثم لم يضحي، نعم، من وجد ساعة، عنده ساعة في ماله ولم يضحي فلا يقرب مصلانا. إذن طرده من الصلاة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحذيره من أن يأتي المسجد وقد وسع الله عليه ولم يضحي، نعم، يقول هذا قرين على الوجوب، دليل الوجوب. ما يمكن أن يعاقب الإنسان بهذا العقاب إلا لمن ترك واجبا. هكذا قال بعض. ونحن نقول جزاكم الله عنا خيرا، اللي عنده ساعة في ماله فهذا الله يجزيه بخير، يضحي والحمد لله رب العالمين. والحمد لله احنا المغاربة نعم بفضل الله عز وجل، وهذا خاص المغاربة عندهم تقديس لأمرين اثنين من هذا الدين، ونعم هذا التقديس. ايش هو؟ أولا رمضان، يصومون رمضان وما فيه أبدا استهتار. إذا رأوا حتى الذين لا يصلون إذا رأوا واحد يفطر خارج يعني علنا والله يرجمونه، ربما يرجمونه إعظاما لرمضان وتكريما لرمضان. هذه السنة في المغرب تحمد. في الدول الأخرى يا إخوان الناس تفطر علنا، المقاهي والمطاعم كله مفتوح، هذا اللي كيشرب القهوة هذا يعني ويجتمعون في بعض الأماكن قرب تفطر القرن صحيح، يعني الأمور يعني هكذا أنا صحيح. لكن في المغرب لا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبقى المغاربة على هذه السنة الحميدة. هذه أولا. ثانيا، بالنسبة إلى الأضحية، الناس يعني يضحون ولو لم يكن له شيء، يستقرض ويضحي، يسلف ويضحي، لا بد يضحي ولو أنه لا يصلي. نقول يا إخوان إذا أراد أن يقبل الله منك أضحيتك
وأن يقبل عملك فعليك بالصلاة، لأن الصلاة هي طابع الأعمال. إذا لم تطبع بالصلاة لا تقبل كل الأعمال، ترفض. وإذا كان فيه الصلاة قد تقبل الأعمال. فجول إذا الأعمال كلها كانت الخاتمة هي الصلاة، فهذه الأعمال مقبولة. إذا ما في صلاة ترد هذه الأعمال كلها. فكالطبع البريدي، كما أن الرسالة لا تمشي أبدا ولا تسافر إلا بالطابع البريدي، فكذلك الأعمال الصالحة كلها تقبل بالصلاة. ما في صلاة لا عمل، لا يقبل أبدا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. إذا إخواني الكرام، هذا هو خلاف العلماء في شأن حكم الأضحية. أبقانا قضية، وهو أن الناس يجوز لهم أن يشتركوا في عجل أو في بقرة. إذا شافوا الحول غالي يجتمعنا عام يوجد الناس 3 الناس 4 الناس 5 إلى 7 يشتركوا في إيش؟ في بقرة. فالرسول صلى الله عليه وسلم أجاز الاشتراك في الإبل إلى 7، من 2 إلى 7، وكذلك في البقر من 2 إلى 7 يجوز يشتركوا، هذا جائز. لكن في الحول لا يجوز الاشتراك يا إخوان. في الحول وفي الماعز لا أبدا. إنما البيت الواحد يذبح كبش، فهذا يكفينا. ولو كان الإنسان بأولاده متزوجين، عنده 3 4 متزوجين معه في البيت وهم على طيفر واحد، كتعرفوا طيفر واحد عولة واحدة، هذا يكفيهم واحد، يكفي. بقوا يعددوا، الزيادة أفضل وأشرف وأكمل وأعظم، ولكن يكفيهم واحد. لكن قلنا الاشتراك، العوائل تشترك في حولي 2 أو 3 أو كذا، هذا لا يجوز أبدا، إلا في البقرة أو في الإبل. فهذا يجوز فيه الاشتراك. من ناحية السن كم؟ بالنسبة للإبل، وإحنا الحمد لله ما عندنا جبل، الإبل 5 سنوات فأكثر. أما البقر فعامين، من عامين فوق. إذا في العجل أو العجلة عند عامين فوق من جائزة في الأضحية، ويجوز فيها الاشتراك، ويجوز عدم الاشتراك. ذبحة لوحدك جائز، إذا اشترك فيها كما قلنا إلى 7 فهذا جائز لا حرج فيه. هذا بالنسبة إلى سنين الإبل والبقر. أما الضأن وهو الخروف فهذا يكفي فيه ولو 6 أشهر، من 6 أشهر فوق، 6 أشهر 7 أشهر 8 شهور عام إلى آخره، فهذا كله جائز في الأضحية. ولهذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: نعمة الأضحية الجذع من الضأن. والجذع هو كما قلنا من الضأن، من الغنم ما كان له 6 أشهر فما فوق. هذا فيما يخص الغنم. أما الماعز